النعيمه نقول لك هلا وهلا بيطلع وجهك مفتح. احسن. هاي ثاني مرة بتغير لي اياها يا من عند هذا شو اسمه هذا اللي بلاش نكتب اسمه. هذا باعك اياها خربانة. ابن ابو ايمن بس. باعك اياها خربانة. باعني اياها خربانة. شايف؟ يلا بضحك علي. غش. ما هو اذا كان ما غش هذا بعدين بشتريش بعيشش. طبعا هذا اللي زي هيك بسكر. الله يرضى عليك يا مزبوط. بسكر عسكر قريبا ان شاء الله بسكر. اول يغش الواحد. اهم شيء السمعة تبعه. اهم شيء السمعة يا غايب، الله يعطيك السمعة والصحة. انا بصور في القطعة نفسها بتغير ريها عمالها. احسن كهربجي في البلد يا غالب. حبيبي والله. في الماركة الشمالية انت، هي محلك، شوف محلك، هي بدي اصورك. حبيبي. وين المحل؟ هاي المحل. وهي تليفونك هناك، هذا تليفونك يا غالب؟ هذا ملغي. ملغي. وين محلك هنا؟